هتجيبوا كوبايتين من اللبن عليهم معلقة كبيرة من الدقيق، هتقلبوهم الأول على البارد لحد ما الدقيق يدوب خالص، وبعد كده ترفعوهم على نار متوسطة مع الاستمرار في التقليب لحد ما الخليط يتقل ويسخن معاكم. بعد كده هتنزلوا بربع كوباية من الزبدة، يعني بما يعادل 50 جرام بس من الزبدة، هتقلبوها على طول هتلاقوها دابت معاكم على طول. وأول ما الخليط يغلي كده هتشيلوه من على النار وهو لسه سخن، هنضيف ربع كوباية من القشطة البلدي، يعني بما يعادل برضو 50 جرام بس. القشطة البلدي دي أنا محوشاها من وش اللبن، لو ما عندكمش استخدموا القشطة الطبيعية اللي موجودة في السوبر ماركت مفيش مشكلة خالص، بس الأحسن نتيجة استخدموا القشطة البلدي بتاعت وش اللبن. هتلاقي القشطة دابت على طول عشان الخليط سخن جدا. هنضربها بقى بالهاند بلندر أو في الخلاط علشان بس نتأكد إن مفيش أي كتل وإن المكونات تداخلت مع بعض كويس جدا. وطبعا كان لازم أوزنها علشان أعرف عملت لي قد إيه، عملت لي أكتر من 500 جرام، يعني كمية حلوة جدا. وده القوام بتاعها وهي لسه سخنة، لما بتبرد بتعمل طبقة كده من القشطة وبتبقى تقيلة بالشكل ده. وعايزة أقول لكم هي كده لسه ما دخلتش التلاجة. هجيب المضرب اليدوي اضربها ضربه سريعه كده علشان كل المكونات تدخل في بعضها تاني. هتحفظوها في ازازه محكمه الغلق او حتى اي برطمان عندكم، المهم ان انتوا تقفلوها كويس جدا. بتقعد في التلاجة من 5 ل7 ايام وهتستخدموها على طول. المهم اول ما تطلعوها من التلاجة ترجوها كده في الازازه او تقلبوها في الجار قبل الاستخدام. وده القوام بتاعها بعد ما دخلت التلاجة. شايفين القوام تحفه ازاي؟ اما بقى الطعم بجد احلى من الجاهزه 100 مره، وهتبطلوا تشتروها تاني. جربوها، انا واثقه جدا انكم هتحبوها.